يا سلام، صار هيك احلى بالفعل. يسعد صباحكم، يسعد اوقاتكم. هون انا كان الصبح حابة اشرب القهوة، مشان هيك كتبت لكم يسعد صباحكم. حبيت اليوم اشارككم روتيني، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، واكتبوا لي بالتعليقات اي فقرة حبيتوها، احلى شي، وشو بتحبوا اشارككم فيديوهات. وهيك ما شاء الله صوت العصافير، صوت الأولاد، بس قاعدة كتير حلوة. هون عم بطبخ يبرق. دقت اليبرق المرقة يعني ولا ناقصه ملح الليمون، فطلعت ما عندي ملح الليمون، لازم انزل اشتري، فكمان رح اخذكم معي. هون ما شاء الله شوفوا التنور بالشارع عنا، فمين حب يشتغل خبز على التنور في ينزل ويشتغل، يعني مناظر كتير حلوة. وهون كمان شجرة الجارنك ما شاء الله، تلاقوا الأولاد هيك عم بيقربوا بيقطفوا ولقوا مبسوطين، فبيشوفوا حدا رأسا بيروحوا بيتخبوا. هون الخضار كتير عن جد حلو ما شاء الله، الربيع كتير كتير حلو. شوفوا كمان اليبرق ما شاء الله. شوفوا هون منظر الورد ما شاء الله. يمكن طولت عليكم بهالتصوير لما رحت على المحل ورجعت، بس من كثر ما المنظر حلو وعجبني الخضار فقد خليني انه اتم اصوركم. هلا هون وصلت على المحل، وهي هيك اشتريت ملح الليمون وراجعة على البيت. الحمد لله المحل مو بعيد عن البيت. وهون وصلت على البيت. انتبهوا على فيديوهاتي، كل ما شفت الدجاجات بصور لكم اياهم. حلو، ما بعرف، حب هيك منظرا كثير حلو في الشارع. وهون واقفة عم بفتح الباب، ففتحت لقيت الجيران واقفة عم بطلع علي كيف عم بصور وبفتح الباب. وهون وصلت ورأسا رقدت فورا، حطيت محل ليمون لليبرق. وهون طلعت ولا لقيت الكوسة كتير مستوية والله، فقد حاجتها. طلعت الكوسة وعفت اليبرق. الزونة فوق عم يدوق طلعت وحدة كوساية طيبة. طيبة. الكوساية يبرق وحدة والكوسة استوى لأنه شلون؟ بس يا ما بطول يبرق ما بلاقي. إيه، ما طلعت كتير، طلعت بس تنتين. والله طيب. عن جد؟ والكوسة؟ الكوسة لسه ما دقتها، بس دقت وحدة هي كانت طيبة. أين هي؟ مثل هي. هي كوسة. يعني طيب. إن شاء الله ألف صحة. يلا هلا الدواء وبعد شوي الغداء ليفيقوا بقى. هون طبعا يزن كان نايم فاق من النوم، فلقاني مزبطة اليبرة وبالفعل كتير عجبه، فهو كتير بحب اليالنجي، فمع ذلك حب الكوسة. بعد شوي داق الكوسة اللي عن جد كتير طيب. وهون كمان قلت يلا خليني، صار لي فترة ما سويت لهم جاتو، هن كتير عندي بحبوا الجاتو، قلت يلا خليه مفاجأة، ما يعني لما أكون عم بسويه هن نايمين فما رح يحسوا، فبس يزيقوا الباب شموا الريحة، ها ايش عم تعملي، في ريحة جاتو، في ريحة كذا، إذا كنت عم بطبخها وكذا. فأكتر شي لما بكون عم بعمل ملوخية وبشموا الريحة كتير بنبسط عليهم إنه مبسوطين. فهلا لما سويت الجاتو كمان يعني عن جد بتنسوا تعبكم لما أولادكم هيك بتعملوا لهم شي شغلة وإنه بينبسطوا يعني بيفرحوا. فهين قام ابني قال اليوم بعد مسوي جاتو عم بتصوري يعني؟ قلت له ايه والله، قلت هيك عم بصور وبسوي لكم اياه. قال والله عرفت انك عم بتصوري ومصورة. قلت له ما سويت، ما صورت لسه طريقة الجاتو، بس انه يعني فهون عباله إنه أنا ما صورت طريقة الجاتو، فبعمل بصور روتيني اليوم وصورت إنه سويت الجون جاتو، سويت أنا والله عرفت إنك عم بتصوري يا أمي. هاي أحمد، أنا عم بحضر العشاء، قال كنت أقول العشاء. أو هلا فاق بده ياكل جاتو قبل ما يتعشى. حدا بياكل جاتو قبل ما يتعشى؟ هي أنت أول ما فقت، هي بدك تعتبر الصباح يعني. هلا نحن فينا نشرب فنجان قهوة بعدين نفطر. أيوة. ولا عم بحضر العشاء لقلب اليبرق كمان. هو قال رح آكل جاتو. هلا رح تصد نفسك ها؟ عادي. بالعكس تلاقيه طيب هلا. هلا بيجي يامن كمان. تفضل. هيك عشانا صار جاهز. بس عم بستناهم بقى ليجوا. طيب هلا انا عم بستناهم على العشاء وانتم هيك باركين عم تتفرجوا. لحظة فرجيكم ايش عم تتفرجوا يا عين. مندمجين. قوموا حاجتكم يعني ما بدكم تاكلوا اليوم؟ يا زين يا مين يلا. وهيك ما بيسخوا يقوموا لبين ما يخلص الفيلم. هون انا حاطه الكمبيوتر اليوم، رح اشيل الكمبيوتر من هون احطه هيك بالزاويه. اخيرا قاموا على العشاء يعني بعد عناء طويل. بس لون اليبرق بالله، شلون حمودة؟ ممتاز. ناصر رائع. النمرة. النمرة. وهون مين انتبه على فيديوهاتي؟ فأنا كل ما بطبخ فبسألهم طيبة عجبكم، وكأنه أول مرة عم بطبخ. زون رح نبلش ننقل طاولة الكمبيوتر هديك الزاوية هنيك مشان تقدروا هيك تتفرجوا، بصير طبعا أحلى. بس أول شي بنجيب مكنسة الكهرباء، قوم جيبها. طيب قوم جيبها عشان نكنس تحت الطاولة بالأول. هلا بس اللي كنس هون. ايه كنس هون، كنس هنيك، بعد ما اخلص هدول روح كنس هنيك، كنس هنيك حتى اكنس كل البيت. ايه بصير هيك انضف. خلص بس مسكت المكنسة وأعرف أحكي. يلا هاي ما اجيبها بس ما رح. كنس هون. طلعوا هون ايش حاطين؟ حاطين برداي كمان مشان اشو؟ نجي نشتغل مشان تعتم الغرفة أكتر يعني. قال ما هيك؟ يلا جيب المكنسة وخلينا نبلش. هي الزون الشطور رح يبلش بقى. رح نشيل الحرام. ايه نشيل الحرام. طيب ايش رايك نشيل الحرامات؟ ما عاد لهم داعي، صار الدنيا دفا ما بقى برد. لا. تمام رح نشوف هلا ونفرجيكم شلون. هي هيك بعد ما نقلنا الطاولة نظفنا، بس هي شريط الكهرباء لازم نلاقي له حل. ايش رايك يا زين هيك صار احلى؟ ايه شوفي شوفي التحول. نشوف ايه عن جد بالفعل هيك صار الطاولة ما موجودة. يا سلام صار هيك احلى بالفعل. نتفرج على توم وجيري. ايش قد ما كبرنا انت بنحب توم وجيري. وهي بعد توم وجيري بلشنا نتفرج على مذكرات عائلية. مين بتذكر هالمسلسل؟ هذا مو معناته انه اسرقه. شلون يا زين حلو؟ الله يرضى عليك، بكره بترجع اللعبه للولد اللي اخذتها منه. شو عرفك باللعبة؟ ما شاء الله كيف كان الجو الصبح. هلا ما شاء الله مطر كبس. هيك لا تنسونا ال like وال share وال subscribe. نكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو. سبقتك يا زلمة، لا انت سبقتني. لا تنسونا من like و share. كمل. Subscribe. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. شاركنا اليوم معكم روتيننا. السلام عليكم.